اما هاي طيور ابو صادق البطل. هاي صغار عمي، هاي صغار، هاي صغار ب3 رياش. هاي قلبها، هاي عمي وقلبوها ب3 رياش. بعد بنات الشتاء. هذا البطل ابو صادق. هذا نعم العيون القروب. هاي العيون شكو بطل، شكو واحد يفك. على اساس تفتحها بالفصل، بس يوم فكات بالحريه عدل الصندوق على العالم جاي تتونس. ايه نسوي. اي وجبناها هسه تاخرنا غنم والبنطوق خليها تصفن لين فكر منها بالحريه والعالم رافضه. احنا ما لنا دخل، احنا بالشارع، احنا نحكي بالسلطه. انا في قوي بالحريه اخوتي واصدقائي وعلى راسي، بس ما يصير هم ناس رابطين، احنا المفروض ما نتدخل، العالم تتونس. وهذا طير ب3 رياش، ب3 رياش زين، ولا احنا جايبين بالفصل الله شاهد. عمي ابطال، والله العظيم ابطال، اهل الشعل ابطال يفكون شاتات. زين شكو بطل يفك طير، احنا نقول نعم من عنده. واقف افتح هذا القفل. عم هذا طور الفكر شاتات. عم هاي شاتات. هي عم هاي قامت الطيور عمي. عم هاي العيون، وهذول العيون القروب، العيون القروب هاي. بطل ابو صادق بطل. خدمتك وسام، هاي راسي. هذا نصير البطل، وانا خادمكم. هذا ابو صادق، ايش نطير؟ هذا ابو خضير البطل. هاي طيور عمي. وهاي عمي الاسواق مال حي العدل، هاي الاسواق مال حي العدل.